Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, Inch'Allah, on va la correction du concours 2018. On est à la cinquième question. Donc, on va ensemble. On a 27 cubes forment un grand cube. Figure c'est contre haut. Donc, on a, je m'en bien 20 les cubes. Pour on a le grand cube. La question est, combien faut-il lui ôter au minimum de petits cubes pour que chacune des vues de droite, de dessus et de face soit celle-ci contre en bas? Donc, شحال خصني نحيد من لي كوب صغار باش لا فيو دو فاس يكون عندي بحال هاد لا فيغور، لا فيو دو droite حتى هي تكون عندي هاد لا فيغور، لا فيو دو droite اليمين، لا فيو دو دوسي هي لا فيو من الفوق يكون عندي حتى هي فيها هاد لا فيغور. دونك اول حاجه نبداو بلا فيو دو فاس، عندنا نختاروا هذه هي لا فيو دو فاس، دونك اوتوماتيكمون غتكون عندي هي هذه لا فيو دو droite. Sinon vous pouvez choisir هذه هي لا فيو دو فاس، غتبقى عندكم هذه هي لا فيو دو droite et pareil pour les autres faces. مي حنايا نختاروا هادو فيو كو كتبان لينا هادي. دونك هذه هي لا فيو دو فاس. الا بغينا تبان لنا لا فيغور بحال هكذا بيان ايفيدامون خصني نحيد هاد لي 3 بوتي كوب. دونك ديجا حيدت 3 واخا. نجيو دابا لا فيو دو droite. الا بغيت نشوف لا فيو دو droite واش كافي عندي انني نحيد هاد 3 باش نشوف لا فيو دو droite بحال هكذا؟ نو، ديجا خصني نحيد هذا. فوالا، ها هي دابا بلاكسونوميتري وي كتقدر تبان بحال هاد لا فيغور. مي الا شفت فيو دو فاس في لا فيو دو droite واش غادي يبان لي ان هاد لا بارتي ولا هاد لا فاصاد غتبان لي بحال هاد لا فيغور؟ نو، باسكو كاين ان اوتر كوب هنايا اللي كي امبيش داك لا فيو تبقى لنا ديغاجي. دونك باش تكون عندي لا فيو دو droite حتى هي بهاد لا فيغور خصني نحيد هاد لو كوب. دونك عندي 3 ديال لي بيتي كوب في لا فاصاد وعندي 2 في لا فيو دو droite. حيت هذا ديجا حيدناه ما غنحسبوش هذا حتى هو. دونك ديجا هاد 3 مشاو وغنحيد هاد لي 2. دونك دابا مزيان لا فيو دو droite حتى هي بحال هكذا. بقى لي لا فيو دو دوسي. واش لا فيو دو دوسي الا شفت من الفوق هاد لي 5 كوب اللي حيدنا واش كافيين؟ نو، ما كافيينش باسكو عندي واحد 2 كوب في شاك فاصاد كي امبيش لينا داك لا فيو اللي خصها تكون عندي بحال هاد لا فيغور. دونك باش تكون عندي لا فيو دو دوسي باغي بور هاد لا فيغور خصني نحيد هاد لي 2 كوب سوا هادو سوا هادو. دونك باش نفهمو اكثر غادي نجيو نطبقوا هادشي عندنا في لا 3 دي. انا ريبريزونطيت لكم لو ميم كوب. دونك اول حاجه غادي نبداو بلا فيو دو فاس، غادي نحيدو هاد لي 3 كوب. فوالا، دونك ها هي لا فيو دو فاس عطات لنا. باغ كونطخ الا جيت ودرت لا فيو دو droite، فوالا الا جيت ودرت لا فيو دو droite واش كيبان لنا بلي لا ميم فيغور؟ نو. دونك ديجا خصني نحيد هادي ونحيد هادي، نحيد لي 2 كوب. دونك دابا حيدت 5، 3 بلس 2 هي 5. دونك لا فيو دو فاس كتبان لي صحيحه، لا فيو دو droite حتى هي كتبان لي صحيحه. باغ كونطخ لا فيو دو دوسي واش كتبان لكم صحيحه؟ نو. علاش؟ حيت هنايا كتوقع لنا واحد لا بروجيكسيون. دونك باش تكون عندي لا فيو دو فاس صحيحه حتى هي فحال الاخرى، دونك سواء انني غنحيد هاد لي 2 اللي عندي هنايا، سواء نحيد هاد لي 2 ولا هاد لي 2 ولا هاد لي 2. دونك نختاروا هادو. فوالا، دونك ديجا كنا حيدنا 5 و 2 هي 7. دابا لا فيو دو دوسي حتى هي عندنا بحال داك لا فيغور. دونك نعاود معكم، هادي لا فيو دو دوسي، هادي لا فيو دو فاس، هادي لا فيو دو droite. دونك كامل بهم بحال بحال. نعاودها معكم بحال هكذا. دونك ها هي لا فيو دو فاس، ها هي لا فيو دو droite وها هي لا فيو دو دوسي. شفتوا؟ دونك كاملهم دابا ولا عندنا مقادين. دونك في لا ريبونس عطاونا 3 5 7 et 9. دونك لا بون ريبونس هي 7 كيف ما شرحناها. On passe à la 6e question. Quel est le nombre de niveaux de cette villa construite sur un terrain en pente? Donc, attends, واحد la villa construite sur un terrain en pente. وخلونا شحال le nombre ديال les niveaux عندنا في هاد الفيلا. دونك سهله، غادي نشوف ليماج اللي عطاونا وغادي نحسب لي نيفو. دونك عندي لو بروميير نيفو، لو دوزيام، لو تروازيام اي لو كاتريام. دونك عندي 4 نيفو. سينو ديجا عندي دي زيماج ديال هاد الفيلا باش نتاكدوا اكثر. فوالا، دونك هي هاد لا فيلا ليماج ديالها. فوالا شفتوا؟ دونك هنا عندي لو بروميير نيفو، لو دوزيام، لو تروازيام اي لو كاتريام. وهنا عاود غادي يقدر يبان لينا le premier, le deuxième, le troisième et le quatrième هو اللي لتحت. Donc on passe à la 7e question. Quelle est approximativement la surface de ce plan? Donc هادو ce sont des questions basiques déjà شرحناهم. déjà إلا لاحظتوا هنايا عطاوكم les mesures.
دونك هنا سو انكم تقدروا ديروا لا ميثود اللي عطيتكم ديال تاخذوا الكومبا. جو سي با انا قلتها في الجروب، جو ما رابيل بلو واش قلتها في يوتيوب ولا با، مي عندنا هنايا لابورت غديو معكم كومبا ديالكم في الكونكور، وغادي تشدوا الكومبا وتحطوه هنايا وتاخذوا لا ميزور ديال لابورت. ابخي غتاخذوا الكومبا ديالكم وغتبقاو غاديين وكتخاسيو به في لي زاريت ديال الريكتانغل ديالكم ولا ديال لا فيغور ديالكم. سوبوزون كو غنتخاسي 6 ولا 7، دونك غادي نشد هاد لو نومبر اللي خرج لي هنا 6 باغ اكزومبل، هنا خرج لي 16 ولا 18، نضربها في 0.9 اي داك لو شيفر اللي خرج لي هنايا غادي نضربو في لو شيفر اللي خرج لي هنايا وغادي يخرج لي لا سيرفاس. سينون تقدروا تستعملوا لوطخ ميثود اللي شرحت لكم في لي فيديو. باغ كونطخ هنايا في لا 7 كيسيون في هذا الكونكور ديجا عطوكم لي ميزور. شفتوا عندكم هنايا 31.90 متر كاري، عندكم هنايا 10.9 متر كاري. دونك يسوفي جوست انكم تجمعوا هاد لي شيفر اللي عطاوكم وغتعطيكم لا بون ريبونس هي بي 130 متر كاري. عندنا avec une pente de 5% pour monter 1 mètre, la longueur de la rampe est 2. دونك قالوا لينا باش نمشي باش نطلع 1 متر شحال خصني في لا لونغور ديال لا رامب، هي هادي فوالا لو بورسونتاج عندي بحال هكذا. دونك سي تري فاسيل. عندنا هاد القاعده لو بورسونتاج ديال لا بونت كتساوي 100 في لا اوتور، كنضربوا 100 في لا اوتور هي هادي. هنايا في هاد ليكزارسيس عطاونا لا اوتور هي 1 متر باسكو قالوا لينا بور مونتي يعني باش نطلعوا لا اوتور هي 1 متر. دونك كيف ما قلنا لو بورسونتاج ديال لا بونت ولا ديال لا رامب كيساوي 100 فوا لا اوتور ديفيزي بار لا ديستانس اوريزونتال. لا ديستانس اوريزونتال هي هادي ال. سينون هنايا في ليكزارسيس عطاونا لو بورسونتاج وعطاونا لا اوتور وكيسولونا على لا ديستانس اوريزونتال ولا لا لونغور ديال لا رامب. دونك عادي غادي نديرو القاعده الثلاثيه. عندنا 5 كتساوي 100 فوا 1 ديفيزي سور اكس. دونك اكس غتساوي 100 فوا 1 سور 5 غتساوي هي 20. دونك لا بون ريبونس هي دي. دونك on passe la 9e question. عندنا A B C D E F G H est un cube d'arête 3 cm. Quel est le volume de la pyramide AHGCD? دونك عندنا une pyramide في واحد لو كوب. عطاونا هاد لو كوب جوست باش تعرفوا ان هنا جي سي كتساوي 3، اش جي كتساوي 3، اش دي كتساوي 3، دي سي كتساوي 3. دونك عادي لا بروبريتي جينيرال دون بيراميد لا فوليومتري ديالها كتساوي لير ديال لا باز ولا لا سيرفاس ديال لا باز فوا لا اوتور ديفيزي بار 3. دونك هذه هي القاعده اللي كنستعملوها توجور في لي بيراميد كلكو سوا لا باز ديالها. ابخي عندنا كا بارتيكولير ديال لا بيراميد اللي هي ان كون. دونك باش نحسبوا لو فوليوم ديال ان كون سي تري فاسيل كنستعملوا لا ميم غادي. دونك عندنا لير ديال لا باز هو بي فوا ار او كاري فوا اش ديفيزي سور 3. دونك غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك ليكزارسيس اللي عندنا لاغات هي 3. Donc la base c'est un carré. Donc l'air ديال un carré qui يساوي 3 fois 3 fois la hauteur هي 3 parce que عطاونا هنايا un cube. شفتوا AD هي لاغات ديال الكوب. دونك حتى هي كتساوي 3. هنا 3 au cube divisé sur 3. دونك غادي نحيد غنختزل 3 par 3 تبقى لي 3 fois 3 غتبقى لي هي 9 cm au cube. هي la réponse C. Donc on passe à la 10e question. Sur une action verticale, les poteaux se déforment. C'est le phénomène du flambement. اللي مثلوه لينا هنايا في la figure 1. Donc ملي كنضغطوا على واحد البوطو ولا واحد l'élément vertical كيقدر يوقع لينا لو flambement بحال الا كيتعوج شويه. Donc parmi les poteaux ci-contre, lesquels supportent mieux le flambement? Donc dans la forme A, B, C, D. Donc là شكون la forme اللي supporte mieux داك le phénomène ديال le flambement. Bien évidemment, تقدروا ديروا تجربه غير في لا ميزون ديالكم. تاخذوا باغ اكزومبل واحد الخشبه نيبورت كال خشبه الا خديتوها كبيره طويله دونك كتقدر تهرس لكم اكثر من ديك الخشبه اللي غتاخذوها صغيره ولا تقدر تعوج لكم اكثر من ديك الخشبه اللي غتاخذوها صغيره. دونك لا فيغور اللي صحيحه هي لا فورم A. Donc on passe la 11e question. عندنا à quelle vue sur le plan correspond la façade ci-contre. Donc عندنا هي هذه la façade وعندنا les vues. هادو حتى هما سو سون دي كيسيون بازيك خدمتهم معكم. اول حاجه غادي نخدم باغ اليميناسيون. ميمكنش يكون عندي لا فيو بي ني دي. علاش؟ باسكو هادي طويله دونك خص هاد لا فاصاد
elle va juste correspondre soit la vue A soit la vue C. بقى لي نختاري بيناتهم. Donc j'élimine B ou j'élimine D. Donc غنحيد B ou D. غتبقى لي A و غتبقى لي C. الا خدينا par exemple la vue A. شنو كيبان لي اول حاجه عندي هنا une porte et une fenêtre. عندي qu'une seule porte et qu'une seule fenêtre وعندي هاد لا بارتي اللي خارجه ما عنديش شي حاجه لوسط. Par contre الا جيت la vue C كيبان لي عندي هنايا fenêtre, عندي une baie vitrée. baie vitrée c'est la même chose qu'une fenêtre sauf que كتكون على الطول ديال الدار. وعندي واحد دو بورت. دونك اوتوماتيكمون كيبان لي هي لا فيو اللي صحيحه باسكو ها هي عندي فenêtre هي هادي وديجا عندي هاد لا بارتي خارجه. الا شفتو هنايا ils ont représenté داك لا بارتي خارجه. دونك ها هي كتبان لي في البلان اي عندي دو بورت هنايا اي لا بي فيتري. دونك لا بون ريبونس سي سي. Donc on passe à la deuxième question. Lequel de ces jeux de force vous semble le plus cohérent pour empêcher cette structure de basculer? Donc قالوا لينا شنو بالكم في هاد لا فورس باش تخلي لنا هاد لا ستركتور هادي ما طيحش لنا من هاد ولا ما تهبطش لينا من هاد الجهه هادي. اي هاد لا كيسيون كانت في واحد الكونكور ديال لاكسي à l'école ديال مارسي في لا فرانس. كانت en 2013. ها هي نوريها لكم. دونك شفتوا هي هادي لا كيسيون سي لا ميم. دونك ديجا هاد لو بروجي بغيت نوري لكم باش نقول لكم هذا ديجا هاد لو سيستيم اللي عندنا هنايا سي لو بورتافو. دونك واحد لو تيب ديال لا كونستركسيون عندنا في الاركيتكتور سميتو لو بورتافو. هاد لو بروجي سميتو لا فيلا ميديتيراني عندها لو بلو غران بورتافو دو موند. دونك نرجعوا للكونكور. هاد لا كيسيون غادي تكون تري فاسيل بور فو الا عرفتو كيفاش تخدموها في الكونكور. كيفاش؟ دونك نتوما من نهار غتكونوا في الكونكور عندكم ستيلو ديالكم وعندكم لا طابل ديالكم. اول حاجه غتبداو تابليكو في هاد لي فورس. غتحطوا ستيلو ديالكم على لا طابل ياك ولا بون كالكولاتريس جو سي با جو بونس واش لي زيكول كاملين حيدوا لكم كالكولاتريس. المهم تقدروا تاخذوا ستيلو ديالكم. دونك غتحطوا الستيلو فوق لا طابل وتخرجوه شويه. دونك شويه غيبقى فوق لا طابل وشويه لا وغتبداو تابليكيو في هاد لي فورس. دونك ملي غتابليكيو هاد نبداو بالاولى منين غادي نوركو على هادي من هاد لا بارتي. دونك ديجا لا طابل هي هادي. دونك لا طابل ديجا كتدفعوا شاداه باش ما يطيحش من هاد لا بارتي موقفاه. حنا غادي نوركو عليه من هنا وغادي نجيو عاود نضغطوا عليه من هاد لا بارتي. دونك ديجا هاد لا فليش بحال كتهبطوا هنايا لتحتيك. باغ كونطخ الا جينا حنايا ودفعنا بهاد باغ اكزومبل ابليكينا هاد لا فورس من التحت دونك حنا كنزيدو نعاونو هاد لا فلاش باش تهبطوا. دونك راه غادي يهبط لي كاملو هنايا باسكو هذا ديجا كيهبط. هاد لا فورس اللي عندي هنا كتهبط وهادي كتطلع. دونك كاملو غادي باسكولي لنا في هاد الجهه. ندوزو لا فيغور 2. عندنا لا فيغور 2 نفس الحاجه. هادي كتهبط باغ كونطخ هادي كتهبط من هاد الجهه. باغ كونطخ هادي حتى هي كتهبط من هاد الجهه. دونك هادي كتبان لنا بلوز او موان صحيحه. توجور لا طابل كتخليها واقفه باسكو الا ما كانش عندي هاد لا فورس اللي هي في الكونكور غتكون عندنا هي لا طابل توجور غادي نهبطوا سوا درت هنايا سوا ما درت هنا. دونك سوا غادي نهبطوا سوا غادي ندوروا في الجهه الاخرى. دونك توجور هاد لا فلاش عندنا هكذا اللي هي كتمثلنا لا فورس ديال لا طابل على الستيلو. ندوزو لا ترويزيام ريبونس ولا لا ترويزيام فيغور. عندنا هادي كتهبط وهادي حتى هي كتطلع الوغ كو هادي كتطلع اكثر من هادي باسكو هادي كتطلع من الوسط. باغ كونطخ هادي كتطلع من الجنب. دونك هادي كتهبط وهادي كتطلع بلو رابيدمون كو هادي. دونك غادي تدور لنا دغيا وغادي تهبط لنا من هاد الجهه اكثر من لا فيغور 1. دونك هادي خاطئه وهادي خاطئه. بقات لي لا فيغور 4. دونك لا فيغور 4 عندي هادي كتهبط في هاد لو سونس وهادي كتهبط في لوتر سونس. دونك هادي كتامبيشي لينا انه يدور. سي لا ميم شوز كو هادي سوف كو في لا فيغور 4 لو بوين اللي ابليكينا فيه هاد لا فورس غادي تكون كتامبيشي لينا هادي الدور اكثر من هادي باسكو جربوا نتوما في الستيلو الا ضغطتوا عليها من الوسط واش بحال ملي غادي تضغطوا عليه في الجنب نو. دونك لا بون ريبونس غادي تكون عندنا هي دي لا فيغور 4. Donc on passe la 13e question. Quelle est la façade qui ne correspond pas au volume représenté en 3D. Donc اول حاجه ملي غنشوف انا من هاد الجهه غادي يبان لي دو ديال لي كوب هما هادو كيبان لي 1 و لو دوزيام كوب بلس واحد شويه واحد لو تريونغل هنايا هادي صحيحه. ابري غيبان لي كوب بلس واحد لو كوب صغيور غيبان لي واحد كاري صغيور. دونك هي هادي صحيحه هادي حتى هي صحيحه. اي لو ديرنيي كوب غادي يبان لي سو فورم ديال كاري واحد. دونك صحيحه.
واخا ندوزو بي اول حاجه كيبان لي لو تريونغل جاني في ليكستريميتي دونك بيان ايفيدامون غادي نعرف اش من فيو غادي ناخد دونك لا فيو 2 هي اللي كيبان ليا لو تريونغل جاني في ليكستريميتي الا خديت لا فيو 4 غادي يجيني في الوسط ما كاينش في ليكستريميتي الا خديت لا فيو 3 حتى هي غادي يجيني في ليكستريميتي دونك سوا غناخد لا فيو 2 سوا لا فيو 3 دونك بي غتكون سوا 2 سوا غتكون 3 et vu que عندنا لو تريونغل في اليمين ديالنا دونك لا فيو اللي غتكون صحيحه هي لا فيو 2 دونك لو تريونغل جانا في اليمين باغ الا جينا في لا فيو 3 غادي يكون عندنا لو تريونغل في اليسار ديالنا الا وقفتوا وحاولتوا تشوفوا في هاد لا فيو غيبان لكم لو تريونغل غيجيكم في اليسار ديالكم دونك اول حاجه الا شفت هنا غيبان لي هاد لو كوب سو فورم ديال كاري شفتوها هي هادي غادي تبان لي تريونغل دونك هاد لا بارتي صحيحه ابري غيبان لي كوب هاد لو كوب غيبان لي سو فورم دو كاري فوقو ان كاري فوقو ان بوتي كاري دونك ها هي كاري كاري ان اوتر بوتي كاري عندنا ابري لو ترويزيام كوب غيبان لي بوحديتو باسكو ما كاينش ابري وراه غيبان لي ان بوتي كاري اللي هو هذا اي لو ديرني غيبان لي سو كاري اي سو كاري دونك بي صحيحه ندوزو للسي دونك سي كيما قلت لكم جاي لو تريونغل في ليكستريميتي دونك ميمكنش تكون 2 غتكون 3 باسكو جاي في اليسار ديالنا دونك غنحاولوا نحطوا راسنا في هاد لا فيو ونشوفوا غيبان لي 2 كوب دونك لو كوب في لا بروجيكسيون ديالو بيربونديكولار غيعطيني 2 كاري دونك ها هي عندي 2 كاري ابري عندي ان سول كاري هو هذا ابري عندي 2 كاري بلس واحد شويه فوالا عندي هذا وواحد تحت منه بلس هاد شويه دونك صحيح ابري عندي ان كوب هو هذا راه عندنا لو ميم في ليكستريميتي بلس واحد لو تريونغل دونك سي صحيحه دونك غادي نفيريفي دي دونك دي لا سول فيو اللي ممكن تكون فيها هي 4 دونك اون فيريفي 4 الا شفنا درنا راسنا كان هنايا دونك غيبان لي في اليمين ديالي ها هو سي لا ميم شوز غيبان لي بحال هكذا 2 ديال لي كوب الا شفت من هنا غيبان لي واحد بلس هذا اللي هنايا اللي تحت منه دونك عندنا 2 ديال لي كاري ابري لا ميم شوز هنايا عندي واحد بلس 2 دونك هذا كاين واحد تحت منه هو هذا بلس عندنا هذا باغ كونطخ هاد لو تريونغل واش غادي يكون بحال هكذا كيف ما داروا لنا هما ولا غيكون العكس ديالو دونك الا حطينا راسنا في هاد لا بارتي ولا في هاد لوندروا غادي يبان لنا اول حاجه نتوما تبان لكم هكذا هاد لاغيت هادي ديال تريونغل اللي كبيره فين كاينه واش كاينه حدا لي دو كوب ولا كاينه حدا هاد الصغيورين هذا بلس هذا دونك ديجا كتبان لي انا هاد لاغيت هادي جايه على هاد لي دو كوب دونك هذا خصو يتقلب دونك هذا سي فو هاد لاغيت هادي خصها تجي هكذا خصو يجي العكس دونك لا بون ريبونس سي دي زعما لا فيغور لي خاطئه هي دي سينو نوريكم هكذا اون 3 دي فوالا انا ديجا رسمته دونك اول حاجه غادي نبداو نحاولوا نشوفوا في لي فيو دونك هادي غتكون عندي هكذا دونك لا فيغور اللي صحيحه بحال هكذا اتوندي نرجعو دونك هادي هي هادي شفتو هي هاد لا فيغور اللي عندي هنايا ابري نجيو لا فيو اللي عندي في هاد لا بارتي باردون فوالا الا جيت شفت بحال هكذا بون كاين مشكل في لا بيرسبكتيف مي بون هذا غتخيلوا ما غيكونش هكذا اتوندي غادي نقادها لكم باش تكون باراليل فوالا هذه هي بي فوالا هذه هي بي شفتوا ها هي لا فيو ديالنا الا درنا لها هكذا غتكون عندنا هي بي هي هاد لا فيغور اللي عندنا هنايا نرجعوا للسي سي قلنا عندنا من هاد لوندروا الا درنا لها هكذا شفتوا دونك حتى السي صحيحه هي هادي دونك بقات لي دي غادي تكون عندي هي هادي فوالا دونك هاد لو تريونغل خصو يجيني مقلوب ماشي هكذاك شفتوا هما قلبوه دونك هاد لو تريونغل خصو يتقلب فوالا هكذا غادي نكونوا سالينا الكونكور ديال 2018 الا كانت عندكم اون كيسيون ولا اون بارتي اللي ما شرحتهاش مزيان نيزيتي با ترسلوا لي هاد لا كيسيون ديالكم جو ريبون اي بون كوراج ا تو الموند